متابعيني الاعزاء، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكل سنه وانتم طيبين والامه الاسلاميه كلها بخير يا رب. النهارده هنعمل مع بعض اللحمه المشويه او الكباب. هنعمله بطريقه سهله وطريقه مضمونه 100% وهيطلع معانا ممتاز. يلا نسمي بالله ونصلي على الرسول ونشوف عندنا ايه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول يا حبيب الله. بصوا، انا عندي هنا لحمه، عندي حته من الريش خلاص اهو مقطعاها، اهو حته من الريش، وعندي حته مقطعاها مكعبات. اقطعها مكعبات كده صغيره اهو كده عشان هندخلها في السيخ ونشويها على الفحم. خلاص يلا نشوف التتبيله بتاعتنا عباره عن ايه. انا عندي هنا ميه بصل، مش بصل، ميه بصل. المشاوي يا جماعه بميه بصل. عندي هنا اهو ميه بتاعت بصل. انا هعمل طبعا كميه كبيره وهشيلها عندي هاخد اللي احتاجه والباقي هشيله في الفريزر. خلاص. وعندي عصير طماطم، يبقى ميه طماطم وميه بصل هحطهم على بعض كده واشوف هنزل عليهم بايه. وعندي ليمونتين اهم معصورين. خلاص. وهنحط كمان فنجان خل. الخل بيدوب الانسجه بتاعت اللحمه. خلاص اهو حطيت الخل بتاعي اهوت والليمون. خليكم ماشيين معايا واحده واحده. عندي بقى حاجه تانية حلوه قوي بتخلي اللحم طعمه زي العسل وما بياخدش سوا. هحط معلقتين عسل اسود. بصوا، معلقتين من العسل الاسود اهو. مفيش عسل اسود نحط عسل ابيض، عسل نحل عادي. مفيش نحط معلقه سكر. خلاص. بس العسل الاسود بيفرق في تسويه اللحمه. خلاص. بعد كده عندي بقى شويه من الفلفل الاسود، شويه فلفل اسود اهم حلوين. وعندي شويه من الملح. خلاص. وعندي كيس اللي هو ال11 بهار. انا طبعا هنزل بكيسين لاني انا هعمل كميه كبيره وهشيلها عندي في الفريزر اهو. تنفع لفراخ، تنفع لشيش طاووق، تنفع لاي حاجه هنشويها بالبهارات دي. عندي بقى معلقه من الزعتر، معلقه زعتر. وعندي روزماري، بس انا عندي روزماري فريش. فهعمل فيه ايه؟ هقطعه بالسكينه كده صغير. هقطعهم كده ناعم بالسكينه. ماشي. اللي عنده مجفف يحط عادي، بس انا ما عنديش مجفف، انا عندي الاخضر ده الفريش، فحطيتهم برضو ايه بيدوله طعم حلو قوي للمشاوي. خلاص اهو حاجه بسيطه كده. خلاص. وعندي بقى ايه واحده جوز الطيب، هبشرها عليها كده ونحط نقطه قرفه. خلاص. حاجه بسيطه كده من القرفه دي. كده عندي التتبيله بتاعتي. اقلبها بقى كويس قوي كده وانزل بالمشاوي بتاعتي فيها. خلاص. ادوب بس كويس كده، اتاكد ان الملح والفلفل دابوا كده مع ميه البصل وميه الطماطم. وبعد كده بقى اجيب بقى عندي علبه بلاستيك كده واسعه، انزل بقى باللحمه بتاعتي وانزل فوقيها بالصوص اللي عملناه ده ونسيبها بقى. عايزه اقول لكم على حاجه، اللي عنده اللحمه بتاعته كبيره شويه هنضيف رشه من البيكنج صودا عشان يخلي برضو اللحمه معايا ما تشدش مني لما تشم النار. البيكنج صودا دي هنحطها في حالة ان اللحمة تكون كبيرة، انما لو لحمتنا لحمة خرفان صغيرة مش هنحط. خلاص. لحمة الخرفان بتستوي على طول. خلاص اهو. هنقلب بقى كويس كده. هجيب بقى العلبة بتاعتي كده وانزل ايه بقى بالحتت اللي هي الريش دي من تحت كده. خلاص اهي. احط ايه بقى مكعبات اللحمه كده في العلبه. نحطهم مع بعض، يعني مش هنحط في كذا حاجه كل حاجه لوحدها، لا هنحطهم مع بعض. هما كام ريشه كده وايه، والباقي ده كده اهو مقطعينها مكعبات اهو. خلاص. هاجي بقى انزل كده ايه بشويه. خلاص. واقلب بقى.
اهم حاجه تكون عندي اللحمه متغطيه بالصوص كله. انزل ببقيه اللحمه وانزل ببقيه الميه عليها. بصوا يا حبايب قلبي، بكده اكون خلصت تتبيله المشاوي معاكم اهوت. هغطيها بقى. بصوا انا لازم تكون الميه كده مغطياها، ميه البصل والطماطم وايه تبقى منقوعه فيها كده. هنسيبها قد ايه؟ لا يقل عن 6 ساعات تكون في التتبيله دي. هقفل عليها كويس واحطها في التلاجة. عايزين نبيتها لتاني يوم مفيش اي مشكله، يكون احسن. خلاص. وهبقى اوريكم برضو طريقه الفيديو للشوي، بس انا عملت لكم الفيديو دوت كده صغير. دي طريقه تتبيله الكباب الاصليه بتاعه الحاتي. يلا حبايب قلبي، انتظروني في فيديو جديد بفكره جديده ووصفه جديده. اسيبكم دمتم في رعايه الله وامنه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.